Hola، مرحبا بكم على قناتي برينسا كيتشن. اليوم جيتكم ب une nouvelle recette نتاع un biscuit au miel et à la cannelle، يجي بزاف بنين، économique و très facile à réaliser. نخليكم tout de suite مع الطريقة. Alors pour commencer، فقسوا 3 حبات بيض في le bol تاع le pétrin. انا غادي نخدم بال pétrin كيما عوايدي، وزيدوا معاه قرصة تاع الملح، زيدوا 150 غرام تاع السكر وزوج معالق صغار نتاع القرفة. كيما تقدروا تخدموا sans pétrin، غير ب un saladier و un fouet وتخلطوا، زعما ما يحتاج بزاف تخلاط هاد le biscuit. انا c'est juste j'ai pris l'habitude بال pétrin. Alors زيدوا زوج معالق كبار معمرين مليح نتاع le miel، العسيله normale ولا العسل، c'est comme vous voulez. يعطينا un arrière-goût لل biscuit تاعنا بزاف شباب. Le mélange العسل مع القرفه، c'est une tuerie en bouche. Il faut تسيو هاد la recette وتردوا لي الخبر est-ce que عجبتكم ولا لا. ومن بعد زيدوا 160 غرام ولا 160 مليلتر نتاع الزيت، وبدو تخلطوا كاع هاد المقادير مع بعضها. كيما عوايدي خليت لكم la liste des ingrédients مكتوبه لتحت في la barre d'infos. غادي نزيد 600 غرام نتاع الفرينه، زيدوها على ضربه، وزيدوا 15 غرام تاع la levure chimique، خميرة الحلوى، الخميرة الكيميائية، 15 غرام يعني sachet ونص تاع الخميرة. ودروك غادي نقلعوا le fouet ونكملوا بال la feuille du pétrin. واذا راكم تخدموا غير بيديكم، جيبوا une spatule ولا une cuillère en bois ايا وخلطوا، parce que كي نزيدو الفرينه il faut pas نعجنو le biscuit تاعنا بزاف. Donc après ما تلمت لنا la pâte، تجينا un peu collante و facile à travailler. ديروا une boule بيديكم، دو شويه une pâte وشكلوه على شكل اصابع، و les extrémités ديروهم pointues كيما راني ندير، تبعوني. كيما تقدروا ديروا دويرات simples، mais انا je trouve هاد la forme تجي beaucoup plus jolie et c'est beaucoup plus présentable. ومن بعد جيبوا un jaune d'œuf ولا شويه حليب pour la dorure، وديروا avec un pinceau من الفوقا فوق les biscuits تاعنا باش يعطينا une couleur بزاف شابه les biscuits، ودخلوهم يطيبوا على 180 درجة لمدة 10 دقائق. أنا غادي نطيبهم في le four électrique، درت à 200 degrés، mais الا ديروا في four normal ديروا 180 درجة. انا toujours je préfère les biscuits نطيبهم في le four électrique، je trouve que يطيبوا لي خير ايا و j'évite تاني le fait que نحرقهم. Et voilà، رانا لحقنا la fin de la vidéo. شفتوا، c'est une recette facile و rapide à faire و le résultat est trop top. سيوها وروحوا ردوا لي الاخبار لتحت في les commentaires. وما تنساوش تخلوا لي un petit j'aime في la vidéo pour me soutenir encore plus et ça me fait toujours plaisir. Abonnez-vous, partagez la vidéo et hasta pronto في وصفة جديدة.